السلام عليكم عمي مختار، واش راك لاباس غاية؟ عمي مختار، عندي واحد ال défaut هنايا مازال ما عرفتوش تاع واش. دوك نور لك الموتور ووصل انا راهم قالوا لي هنايا البومبا تاع l'HP. عاودت ال mano هذا وعاودت ال mano هذا ما كاينش، عاودت ال mano هذا ثاني ما كانش. داك les injecteurs مازال ما عاودتهمش. كي شغل كي نوض دروك نضرب contact نسمع طقطيق في الموتور، تحسب واحد راه تحسب بيستو رايح ولا كش ما حاجه. دروك نوض لك الموتور واسمع الطقطقه هذه. والمشكل كي تجي تشاك هي تجي داك صوت الطقطقه هذاك عندك. كي تروح تشاك يتسرح الموتور يولي يدور normal. عندك شي كي تجي تشاك هي نسمع في داك الصوت تاع الطقطقه. ما عرفت انا affaire injecteur، affaire تريسيتي. تريسيتي vérifié، ديتها السكانر هنايا ريقل لي كلش، كلش لقاه marche كلش. عاودنا débitmètre، vérifié l'installation de mémoire، كلش لقاه marche. بصح المشكل قعد هو هو، ما غاش يتبدل. دوك نوض لك الموتور واستغل. راني نوضت لك الموتور عمي مختار. هنايا دروك شغل عندي cliquage، اسمع، هنا راه راح تتشاك، هنا راه راح تتشاك. هاي كي جات تتشاك اسمع ال cliquage. ها ولا عندك ال cliquage هذا. بصح كي تروح تشاك تسمع الموتور يرالونتي normal، accélérateur. لاخاطش كي تزيد تشاك الريشه تاع الريجيم ما تفوتش ال 30، تبقى ما بين ال 20 وال 30، ما بين 2 وال 3، وال tirage ما كانش ويجي صوت الطقطقه هذا. عندك كي تروح تشيك normal يرجع الموتور يمشي normal، tirage فيها، كلش فيها. هنايا ماذا بيا تخبرني بالمشكل وراه، وربي يحفظك على كل حال.